مستر سلطع نزل في فندق والموظفين اهتموا بيه جدا. كل حاجة كانت تمام لحد ما استلم الفاتورة واكتشف إن كل حاجة بحساب، وساندويتش البرجر ب$25. على طول لمح فكرة مشروع، ومن هنا اتولد فندق أبراج القشطة. التصميم الداخلي للفندق كان فخم جدا. سبونج بوب وشفايك لبسوا اليونيفورم، وكانت القاعدة الأساسية ممنوع ترفض أي طلب للزبون. بسيوني دخل يطلب برجر، وبما إن المكان بقى فندق اضطر يحجز أوضة. تمام، 1 برجر وأوضة بالجبنة، وممكن جبنة على البرجر كمان. شفيق قال له: انت بينك وبين بيتك 400 متر، ليه تحجز أوضة؟ بس بسيوني صمم، وكان لازم يسجل دخوله الأول، وبما إنه ما بيحبش المدرسة افتكر ده امتحان. فشفيق قال له: امضي اسمك هنا بس. تمام، اتفضل مفتاح الأوضة. شفيق طلب من سبونج بوب يشيل الشنط، بس شغلته الأساسية يعمل برجر، ومستر سلطع قعد يتريق على عضلات شفيق فاضطر يشيل الشنط بنفسه. وصل عند الأسانسير فقالوا له ده للزبائن بس، وخلوه ياخد أسانسير العمال اللي طلع مجرد سلم. ايه اللي جوه الشنط دي؟ طوب. شفيق أخد طوبة كحساب للخدمة، وسبونج بوب أخد فلوس. بسيوني ما بيحبش أطراف البرجر، فشفيق اضطر يقصها وافتكر إن الموضوع خلص، بس سبونج بوب جاب 50 سندوتش تانيين. فشفيق اقترح إن سبونج بوب يقدم له الأكل بنفسه وياكل معاه. بسيوني محتاج مساعدتك. إيه؟ ليه ما اكتليش قبل ما أنزل السلم؟ ما كانش عايز يزعجك بس خلاص عداها. شفيق ما كانش قادر يتحمل طلبات الزبائن المختلفة، زي مساعدة بسيوني في حمام الرغوة، ومستر سلطع اتهمه إنه ما بيطبقش القواعد، فشفيق جاب آخره واستقال في ساعتها. بعدها شفيق حجز أوضة في الدور الأخير ليستجم لأنه كان مجهد، وخصوصاً إنهم ما بيرفضوش طلب زبون. معايا كاش، اتفضل المفتاح. سبونج بوب طلع الشنط، وشفيق طلب من مستر سلطع يشيله لحد الأوضة. مستر سلطع اضطر يوافق عشان القواعد وشاله لحد الدور الأخير. شفيق طلب برجر بإضافات مش متعودين عليها، وسبونج بوب قدم الوجبة فوراً. شفيق رفض ياكلها وطلب من مستر سلطع ياكلها بنفسه. ساندوتش برجر بالجبنة وضوافر وشعر مناخير. دلوقتي فهمتك يا شفيق. شفيق طلب بسكويت بطعم اللي أمه بتعمله، بس اللي جابوه ما كانش عاجبه، وعشان مستر سلطع يرضيه عمل تصرف مش متوقع وجاب أمه. وأخيراً شفيق أكل البسكويت البيتي. شفيق طلب يعوم جوه الأوضة، ومستر سلطع نفذ طلبه، وبسيوني شاركهم. الفندق ما كانش قادر يستحمل الثقل، ونزلت العمارة كلها، وكلهم انتهى بيهم المطاف في المستشفى بسلامة. مستر سلطع استلم فاتورة ضخمة، وللمرة التانية لمح فكرة مشروع جديدة. جهزوا شنطكم يا شباب، انتوا رايحين كلية الطب. هيه، يا سلام،